بسم الله. هذا نصحناك نصيحة وراح نطلق سراحك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احد الصيادة ناصب هذا الفخه وصايد هذا ادعلج، وحقيقة اقنعنا انه يطلق سراحه بدل ما تنتهي قصة حياته خطيه، يعني ما تعرف حتى اشنو ما ينعرف حلال حرام. عليه ما تعرف. اختلاف. عليه اختلاف، ما ناس تقول حلال، ناس تقول ناس تقول حرام. حلال، ناس تقول حرام. المهم وهم يعني تقريبا مهدد بالانقراض، هو ترى قليل حيل. اي، مهدد بالانقراض. زين، هسه راح نطلق سراحه، والحرية ما تقدر بثمن. يطلق سراحه يروح يعيش، هم يجوز عنده عيله. انت لما طايرين وراهن عليش ما تقول له عليش. منها تكون رسالة لحماية البيئه، الطيور، الحيوانات، لان اكثرها ترى مهددة بالانقراض، والدجاجه ب 3000 دينار. بسم الله. بلوك ومدري شنو. والله العظيم، اول والله العظيم يلقاها بالخطاب. جيب، شيل هاي البلوك يا جمر. بسم الله، بسم الله الرحيم، يا الله، بسم الله. بسم الله. هذا نصحناك نصيحة وراح نطلق سراحك. هذا انا نصحتك، بعد لا تجي، ترى ذول وحشين حيل ياكلونك والله. يلا توكل غالي، روح لحالك، يلا راح اسجلها لك، انت كذا. لازم من هنا. يلا توكل. توكل على عليك. على عليك، على عليك، على عليك. طويت سيف. بإطلاق سراح الدعلج البري لوجه الله عز وجل. صراحة دعلج، روح توكل، والنار لا تسويها ترى والله ياكلونك والله، وما انت محلف.